يمكن اليوم المقابلة ما كانش مستوى فني كبير نظرا للامكانيات البشرية ديال الفريقين، ولكن يمكن الظروف ديال المقابلة انها اول حاجة ديربي، وانها تتجمع جوج المنافسين على اللقب ديال البطوله، يمكن هو اللي خلانا اننا ما نقدموش من الناحية الفنية مقابله يعني في المستوى. لكن من الناحية التكتيكيه ومن الناحية ديال الحضور الذهني ديال الفريق كان حاضر بشكل جيد. وطبعا يمكن التوقيت ديال الهدف خلانا اننا نتحرروا بعض الشيء. تنظن انه الشوط الثاني كان افضل من الشوط الاول بالنسبة لنا، رغم انه ما تعاملناش في بعض الفرص كان ممكن اننا نتعاملوا معها بشكل جيد ونبحثوا على الهدف الثاني اللي ممكن يعطينا اريحية اكثر. لكن في كره القدم وفي مثل هذه المباريات كاين واحد الجانب هجومي وكاين الجانب الدفاعي. اليوم يمكن الفريق الوداد عرف كيفاش يلعب بدون كره، وهذا شيء جيد وكيحتاجوا يعني اي فريق.